بسم الله الرحمن الرحيم. معاكم الدكتور محمد علاء الخريبي، اخصائي الانف واذن وحنجره. النهارده هنتكلم عن موضوع مهم، الشخير وتوقف التنفس اثناء النوم. هنبدا الموضوع بحكايه بسيطه كده. جالي في العياده مريض اسمه ابراهيم كان بيشتكي ان هو بيسوق عربيه وان هو بينام على نفسه وهو سايق. طبعا الشكوى دي خطيره جدا. بدانا ان احنا نفحص ابراهيم، نشوف ايه المشاكل اللي عنده وايه اللي بيخليه يحصل له كده. لقينا ان هو عنده اعوجاج في الحاجز الانفي، تضخم في غضاريف الانف، تضخم في اللوزتين، ارتخاء في سقف الحلق. طبعا انا قلت له يا ابراهيم حالتك دي هتحتاج عمليه، لكن قبل ما نعمل العمليه هشترط عليك شرط، مش هعرف اعمل لك العمليه الا لما تعمل الحاجه دي. قال لي ايه يا دكتور؟ قلت له لازم تخس. لما وزننا ابراهيم لقيناه 120 كيلو. طبعا 120 كيلو ده وزن يعني جامد شويه. قال لي انا تحت امرك في اي حاجه. طبعا هو جاي يستنجد بالدكتور ولازم هيمشي على التعليم اللي الدكتور هيقولها بالظبط. وفعلا قلت له احنا هنعمل العمليه دي على مرحلتين. اول حاجه هنعمل الاعوجاج والغضاريف، وممكن بعد شهر نعمل اللوز ونعدل سقف الحلق. وفعلا في خلال الشهر ده بعد ما عملنا العمليه الاولانيه خس حوالي 8 كيلو، وبعد عمليه اللوز وتعديل سقف الحلق خس حوالي 10 كيلو. طبعا جالي بعد العمليه قال لي يا دكتور انا يعني الحمد لله ما كنتش بنام على نفسي خالص وانا سايق، حياتي يعني اتحسنت جدا، الشخير هدي جدا، بدات ان حياته تتحسن للافضل. فهنعرف ان الموضوع ده موضوع مش سهل ومهم جدا، ولازم الناس تكون حريصه فيه. اول حاجه احنا هنتكلم عن تعريف الشخير. الشخير هو صوت بينتج من الانف ومن الفم نتيجه ارتخاء في عضلات البلعوم. الشخير ازاي ان احنا هل اللي بيشخر ده بيبقى عارف ان هو بيشخر؟ هنقول لا، هنقول في الناس المحيطه بيه هي اللي بتبقى عارفه ده بيتخنق ولا مش بيتخنق، بيشخر صوته عالي او لا، لان هو مش بيبقى احيانا حاسس بنفسه زي اللي حواليه. هنبدا نقول ان احنا طب ايه اسباب الشخير؟ الشخير اسبابه اول حاجه السمنه المفرطه، يعني زياده الوزن. يعني واحد عمال بياكل ليل نهار، بياكل مسبك كتير، بياكل حلويات كتير، بيبدا يزيد في الوزن، بيبدا ان هو الانسجه عنده بتزيد في حجمها، بيبدا ان هو يحصل الشخير والاختناق بتاع التنفس. في فرق بين السمبل سنورنج او الشخير البسيط، ده مش ده اللي احنا بنتكلم عنه. يعني واحد بيشخر مثلا عادي، شخير بسيط خالص، ده ما فيش منه اي مشكله. لكن احنا بنتكلم عن الناس اللي الشخير عامل لها مشكله كبيره. طيب ازاي ان احنا بنشخص المريض دوت؟ اول حاجه ان احنا بنعمل له فحص عند دكتور الانف والاذن. بيبدا ان احنا نشوف في مشاكل للمريض دوت في مجرى التنفس. بنبدا ان احنا بالمنظار نفحص الانف، نبدا ان احنا نفحص البلعوم، نبدا ان احنا نشوف الحنجره. بعد كده بنبدا نشخص الحاله. بيبدا ان احنا نشوف ايه المشكله في الانف، ايه العائق اللي مضايق العيان ده في التنفس. يقول لك يا دكتور انا نفسي من هنا بتنفس من بقي، نفسي من مناخيري مكتوم، دايما بتنفس من بقي. طيب نبدا نبص في لحميه، في حاجز انفي، في غضاريف، دي مشاكل الانف. هنبدا نشوف طب يا دكتور انا نفسي من هنا مخنوق من الفم. نبدا نشوف ده عنده لوز كبيره، ده عنده اللسان عريض من ورا، ده عنده لسان المزمار، ده عنده مشاكل في الحنجره، في القصبه الهوائيه. نبدا بعد كده بعد ما نشخص الحاله نبدا ان احنا يعني نستخدم طرق تانية تساعدنا ان احنا نقدر نوصل لتشخيص دقيق جدا، اللي هو اختبار اسمه اختبار النوم او السليب لاب او البوليسومنوجرافي. بيبدا العيان بيروح في اوضه بينام فيها، بيتعمل له فحوصات كامله من عند دكاتره الصدر، يشوفوا ضغط الدم، نسبه الاكسجين في الدم، رسم القلب، الجهاز العصبي المركزي، معدل انقطاع التنفس اثناء النوم. بنبدا ان احنا اول حاجه نقول للمريض دوت ان في طرق علاجيه غير الجراحيه. يعني في طرق علاج وفي طرق جراحه. طرق العلاج ان احنا بنبدا ان احنا نقول له اول حاجه انت وزنك زايد لازم تخس. الحاجه التانية انت عندك في اجهزه ممكن ان انت تستخدمها وانت نايم، زي جهاز السباب. جهاز السباب دوت معناه ضغط الهواء الايجابي المستمر. الجهاز ده زي ماسك كده بيتحط على الانف والفم، بيعمل ضغط هواء باستمرار
ما يمنع انغلاق مجرى التنفس الهوائي. بعد كده بيبدأ ان احنا نقول له لازم تمشي على نظام معين في حياتك، لازم ان انت تبدأ تخس، لازم ان انت تبعد عن الاكل الضار، الحاجات المسبكة، الحلويات، يبقى في لايف ستايل ماشي عليه في حياته بحيث ان هو حياته دي تبقى احسن بفضل الله. هنبدأ بعد كده هنقول ايه المشاكل اللي ممكن عيان الشخير ده يواجهها في حياته. بالنسبة للكبار احنا بنتكلم كل ده عن الكبار، لسه ما اتكلمناش عن الاطفال. بالنسبة للكبار بيبدأ ان هو يحصل له مشاكل في ارتفاع في ضغط الدم، ممكن يحصل له مشاكل في القلب، ممكن لا قدر الله الموت المفاجئ. طيب كل ده احنا بنتكلم عنه عشان نمنع ان احنا نوصل للحاجات دي. طيب مين اللي بيعالج الشخير؟ دكاتره مين؟ دكتور انف واذن ولا دكتور اسنان؟ هو حقيقه حاجه مشتركه ما بين مجموعه دكاتره مع بعض، مخ واعصاب، اسنان، انف واذن وحنجره، صدر، كل دول بيشتركوا مع بعض في علاج حالات الشخير. اهم حاجه ان العيان ده يقدر ان حد يوجهه للدكتور اللي يقدر ان هو يعالج الحاله. هنبدا ان احنا هنتكلم عن الاعراض اللي بتواجه العيان اللي بيشخر. طبعا العيان ده بيصحى من النوم صداع مستمر، يعني بيصحى الصبح صداع غير طبيعي، بيحصل له حالات من الارق وهو نايم، تلاقيه احيانا بيصحى وهو نايم، يصحى مخنوق ويرجع يكمل نوم ويصحى، وهكذا. بيبقى ده ساعات بينام في الشغل، يعني هو بيشتغل بينام مش قادر، أرق بالليل ونوم بالنهار، حياته متلخبطة. طبعا في العلاج لازم ان احنا نقول اهم حاجة السمنة المفرطة، دي السبب الرئيسي. بعد كده قلنا الحاجات اللي احنا بنشخصها في الانف، في البلعوم، في الحنجرة. طيب هنقول بعد كده ان هو ممكن وهو نايم يرفع راس المخدة، ده عشان الأرق اللي بيجيله أو الشخير، يرفع راس المخدة وهو نايم. يتجنب المهدئات من الحاجات اللي بتعمل ارتخاء في العضلات، يتجنب المهدئات قبل النوم. مثلا لو هو بياخد مهدئات ياخدها قبل النوم بكام ساعة، مثلا 6 ساعات مثلا، ما ياخدهاش قبل النوم مباشرة. هنقول بعد كده الشخير عند الأطفال أول سبب للشخير عندهم مش هيبقى السمنة المفرطة. الطفل أول سبب للشخير عنده هو اللوز واللحمية. طيب في امهات كتير بيجوا يسالونا يا دكتور انا ازاي اعرف ان ده عنده حساسيه في الانف وازاي عنده لحميه؟ يعني انا متلخبطه، انا بروح لدكتور الاطفال يقول لي دي حساسيه، والعيان بيفضل ياخد بخاخات وبيفضل ياخد غسول يغسل مناخيره ولسه بيشخر. طيب هنا هنقول ان الحساسيه بيبقى ليها اعراض. اول حاجه الطفل عطس مستمر، رشح بيجي من مناخيره، احمرار في عينه، بياخد علاج للحساسيه، بياخد غسول ميه البحر، بياخد بخاخات، بياخد العلاج ده كله ما بيتحسنش، بيفضل يا دكتور يشخر. طيب يبقى احنا هنعمل له حاجه اسمها المنظار المرن او الفليكسبل اندوسكوب. المنظار المرن ده موجود عند دكاتره الانف والاذن فقط، هم اللي يقدروا ان هم يستخدموه. المنظار ده هنفحص بيه الاطفال من سن يوم، نقدر نشوف بيه ايه المشكله اللي عامله عائق للتنفس عند الطفل، هل دي لحميه، هل دي حساسيه، نقدر ان احنا نقول للام السبب الرئيسي ايه. الحاجه التانية طبعا اللوز لو قافله الفم من جوه او كبيره حجمها كبير بتسبب ان الطفل ده يشخر باستمرار وما يبقاش قادر ياكل وبتعمل له مشاكل. طبعا هنتكلم برضو عن اضرار اللحميه بتعمل مشاكل للطفل، اهمها التهابات الاذن الوسطى. اليومين دول هتلاقي الاطفال كتير عندهم التهابات في الاذن الوسطى بسبب اللحميه والحساسيه وبسبب ده كله. الحاجه التانية الاسنان، احيانا الاسنان دي بسبب ان سقف الحلقه عند الاطفال لسه رخو ولسه مبقاش صلب زي الكبار، بيبدا ان اللحميه تضغط عليه فيبدا السنتين دول يطلعوا لقدام، بسبب طبعا الام مش فاهمه او محدش قال لها ان هو عنده لحميه، محدش وجهها صح، بتبدا ان الاسنان تطلع لقدام. بعد كده يروحوا لدكتور الاسنان يقول لهم ده انا هعمل لكم تقويم اسنان، بس لازم تروحوا للدكتور انف واذن وحنجره يشوف ايه اللي خلى الطفل يحصل له كده. طبعا اول حاجه عند الطفل بتعمل له كده هي اللحميه. الام طبعا مش فاهمه، بتقول ده انا ما كنتش عارفه ان هي اللحميه اللي عملت له كده، بيضطر ان هو بعد كده يشيل اللحميه. فمهم جدا اللحميه يا جماعه لها اسباب خطيره جدا
مش عايزين نتجاهلها، لان احنا بيجي لنا امهات كتير زعلانين يقولوا احنا رحنا لدكتور الاطفال وبعدين ما قالناش ان دي لحميه، او اللوز التهبت كتير وقعدنا ناخد في علاج. كل ده مهم جدا ان هم يكونوا واخدين بالهم منه. يعني الحته دي بجد مزعلاني جدا، لان انا يعني الامهات والله بيجوا باولادهم يعني بتبقى حاجه صعبه، مأساة. الطفل بعد ما البكتيريا اتمكنت من اللوز واللحميه تضخمت جدا بيعانوا معاناه شديده جدا. فبرضو احنا قلنا المنظار المرن ده مهم جدا. احنا بنشوف بيه اللحميه كويس جدا، بنقدر ان احنا نشخص بيه اللوز. يا جماعه اللوز لو التهبت اكتر من 5 مرات في السنه تتشال. هنقول 7 مرات مفيش مشكله، بس خلي بالكم ان الطفل مش كل طفل بيسخن هنقول ده التهاب في زوره. يعني مش كل طفل الام راحت بيه للدكتور قال لها ده التهاب في الزور، لا. الطفل اغلب الالتهاب اللي بتحصل له وهو صغير ده التهاب لوز. التهاب اللوز هو اللي بيسخن الطفل، هو اللي بيعمل له التهاب في الغدد الليمفاويه. يجي يقول لك يا دكتور انا رقبته ورمه من هنا، ده سببه اللوز. طيب احنا بنقول الكلام ده ليه؟ عشان عايزين نعيش في اللايف كواليتي بتاعت العيان تبقى احسن، يكون هو مدرك للكلام ده كله، يكون هو عارف ازاي يتوجه صح، ازاي يروح للدكتور المناسب. فخلي بالكم ان ده كلام مهم جدا. ودايما يا رب في صحة وفي سعادة وتكونوا كويسين، وشكرا جدا. سلام عليكم.